يحب عشاق تسلا امتلاك ملحقات لألعابهم الكهربائية سواء كانت متصلة مباشرة بالسيارة أم لا. ومع ذلك، هناك ملحق جديد رائع كشف النقاب عنه الرئيس التنفيذي لشركة تسلا، إيلون ماسك، وسوف يتدافع معجبوه قريبا للحصول عليه. انضم إلينا بينما نتعمق في كيفية كشف إيلون ماسك أخيرا عن دراجته الإلكترونية الجديدة من تسلا. السيارات الكهربائية هي المستقبل، فهي هادئة وغير ملوثة وأكثر موثوقية وأرخص في الصيانة. وهي أيضا حديثة جدا. تعتبر سيارات تسلا الكهربائية رائعة بشكل خاص لأنها رائدة في فئتها مع بعض من أطول نطاقات المسافات وأفضل أداء. ومع ذلك، يتم استخدام السيارة بشكل مفرط في بعض الرحلات، وسيكون من الأنسب استخدام شيء محمول. في أوقات أخرى، ليس من المنطقي وضع سيارتك على طريق. لهذه الأوقات المذكورة ستكون الدراجة بديلاً أفضل. لنفترض أنك تريد النزول إلى الشارع بمفردك أو أن الطقس رائع وتريد استكشاف الحي، فلماذا تأخذ تسلا التي يتم شحنها في المرآب أو لا يستطيع ابنك المراهق القيادة بعد؟ السيناريوهات التي تكون فيها الدراجة رائعة لا حصر لها، وإذا كنت تفضل ركوب دراجة كهربائية تحمل علامة تسلا، فأنت محظوظ لأن شركتك المفضلة قد كشفت عن دراجة كهربائية. تسلا ليست أول شركة سيارات تصنع دراجة كهربائية كما تفعل شركات مثل دكاتي وهارلي ديفيدسون أيضا. حتى بي ام دبليو لديها سيارة مرسيدس واحدة لا تنفر من صنع واحدة. تعتبر الدراجات الكهربائية اقتراحا مثيرا للاهتمام لأنها تهدف إلى تحسين ما كان موجودا منذ عقود. لا ينبغي الخلط بينها وبين الدراجات النارية الكهربائية لأنك ما زلت بحاجة إلى دواسة الوقود. فقط لا تحتاج إلى استخدام نفس القدر من القوة. باستخدام المحركات الكهربائية، يمكنك التنقل في التضاريس الوعرة بصعوبة أقل. الدراجات الكهربائية تصنع دراجات جبلية ممتازة. توجد العديد من الشركات الناشئة في مجال الدراجات الكهربائية حيث يحاول كل منها حشر السوق بمجموعة متنوعة من الطرازات. من الطرازات المتميزة التي تكلف الكثير إلى الطرازات ذات الأسعار المنخفضة التي ستوصلك إلى وجهتك دون صعوبات. يحاول بعض صانعي الدراجات التقليديين اتباع اتجاه الدراجات التي تعمل بالبطارية أيضاً. ومع ذلك، إذا كان بإمكان أي شركة صنع دراجة كهربائية مذهلة، فهي تسلا. لدى صانع السيارات الكهربائية فريق تصميم رائع ويمكنه حتى جذب المواهب من داخل الصناعة أو يمكنه شراء شركة دراجات كهربائية حالية، وسيقوم ماسك بصياغة ما يريده. هذا سيقودنا إلى سؤال آخر حول سبب رغبة تسلا في صنع دراجة كهربائية. هدفها المعلن هو مساعدة البشرية على الانتقال إلى انعدام الانبعاثات من محركات الاحتراق الداخلي بكل تلوثه. لا تنتج الدراجات انبعاثات الكربون في البداية. ومع ذلك، هناك شيء ما حول ماسك، وهو مبدأ يسري من خلال كيفية إدارته لجميع شركاته، ويريد ماسك إنجاز الأشياء بكفاءة وأقل تكلفة ممكنة. يظهر مبدأهم في كيفية تعامله مع حل المشاكل. إذا رأى ماسك أن ركوب الدراجة الكهربائية أكثر كفاءة وفعالية من حيث التكلفة من قيادة السيارة الكهربائية، فيمكنك تأكد من إقناع ماسك بالقيام بذلك، وهذا هو الحال. على أي حال، لأن ركوب الدراجات الكهربائية أقل تكلفة بكثير من ركوبها لمسافات قصيرة من قيادة سيارة كهربائية. لكن هذا ليس كل السبب. تصنع شركة تسلا دراجة كهربائية لأن صانع السيارات الكهربائية يستمتع ببساطة بصنع ملحقات لسياراته. على سبيل المثال، لعلك تذكر الدراجة الكهربائية رباعية الدفع لجميع التضاريس ATV التي رافقت الشاحنة الإلكترونية أثناء إزاحة الستار عنها. فقد وعدت تسلا بإتاحة ATV للشراء مع الشاحنة الإلكترونية كملحق. سوف يروق طراز بي لأصحاب سيارات تسلا الكهربائية الذين يفضلون أسلوب حياة نشطة ويحبون الركوب على مسارات الدراجات الطبيعية. يمكن أن يكون ملاذاً ممتعاً لقضاء عطلة نهاية الأسبوع من خلال القيادة إلى مسارات الدراجات الريفية والقفز على دراجاتهم.
على أي حال، ألمح ماسك منذ عدة سنوات إلى أن تسلا ستصنع دراجة كهربائية. إذن، كيف تبدو دراجة تسلا الكهربائية؟ أولاً، اسم الدراجة هو الطراز B الذي يتبع الطريقة التي تسمي بها تسلا عربتها بشكل عام مثل أي منتج تتوقع أن يكون قد مر عبر تسلا. الطراز B هو جهاز أنيق يلفت الأنظار في كل مكان يذهب إليه. إنه يتعارض مع التصميم العادي للدراجات على الرغم من أنه ليس مستقطبا مثل تصميم سيارة سايبر تراك، فإن الطراز B يغلب عليه اللون الأبيض تماما مثل الطراز الأساسي لسيارات تسلا قبل أن يقدم اللون الفضي. بالمناسبة الآن بعد أن أصبح خيار اللون هذا متاحا لسياراته، قد يحصل الطراز B أيضا على خيار اللون، والذي سيكون أحمر تماما. غالبا ما تبدو الدراجات الكهربائية من الشركات المصنعة الأخرى وكأنها يتم إلقاؤها بلا مبالاة مع ظهور كل الأسلاك المعلقة، ولا يمكنك الشعور بأن الشركة المصنعة تحاول فرض الكهرباء على دراجة عادية. ومع ذلك، فإن الطراز B بعيدا عن ذلك، حيث لن ترى قطعة واحدة من الأسلاك حول الدراجة، حتى البطارية مخفية جيدا مع الاهتمام الواضح بالتفاصيل. والنتيجة هي دراجة ممتعة بصريا ويمكن أن تفوز بالعديد من الجوائز وتلهم الكثير من المقلدين. أحد أكبر الأشياء في طراز الدراجة الكهربائية B هو كيفية توجيهها. إذا رأيت مقود الدراجة وتعتقد أنها مخصصة للتوجيه، فأنت على حق. ما قد تكون مخطئا بشأنه هو كيفية إنجاز التوجيه. على جميع الدراجات الأخرى، سواء كانت كهربائية أم لا، تقوم بإدارة المقاود في الاتجاه الذي ترغب في الذهاب إليه، وهذا كل شيء. ومع ذلك، في الطراز B، تكون المقاود صلبة تماما ولا تدور على الإطلاق. هذا يعني أن الإطار الأمامي مستقل عن حركة أو قلة حركة المقود. ومع ذلك، يمكنك الانعطاف عن طريق الضغط على المقود الموجود على الجانب الذي ترغب في الالتفاف إليه. كلما زاد الضغط الذي تمارسه، زاد اتجاهك للجانب الذي تريد أن تستدير إليه. أعادت تسلا اختراع المقود بالكامل، وقد تضطر إلى إعادة تعلمه. لكن الأمر ليس معقدا حقا إذا فكرت فيه. هذا يشبه حتى كيفية توجيه سيارة تويوتا BZ4X القادمة، حيث لا يوجد اتصال مادي بين عجلة القيادة أو المقود والإطارات الأمامية. سترى سببا مهما لضرورة أن تكون العجلة الأمامية مستقلة إلى حد ما قريبا. ومع ذلك، حتى قبل أن تقفز إلى الطراز B، ستلاحظ ميزات أخرى تميزه. على سبيل المثال، لا تحتوي العجلة على قضبان سلكية، وبدلا من ذلك تحتوي على ممتص للصدمات يحافظ على سلاسة الركوب. لا تكتمل أي سيارة من تسلا بدون شاشة كبيرة، والطراز B له واحدة في منتصف المقود، حيث يمكنك قراءة تفاصيل رحلتك مثل السرعة والمسافة المقطوعة ومستوى البطارية وأشياء أخرى مثل الاتجاهات التالية على الخريطة. سيكون لها واجهة مستخدم مألوفة لأصحاب سيارات تسلا. ستكون الشاشة مقاومة للماء ومشرقة بما يكفي للقراءة تحت ضوء الشمس الساطع، بحيث يمكنك بسهولة إلقاء نظرة على المعلومات وإعادة عينيك إلى الطريق. يحتوي الطراز B على مجموعة من الميزات الأخرى التي تجعل ركوب الدراجات أكثر أمانا على الطريق. على سبيل المثال، تماما مثل سيارات تسلا، تأتي الدراجة مع نظام آلي يسمح لها بالتحكم في القيادة عنك أحيانا. كان يعتقد أن لديها كاميرات رادار جانبية وخلفية أمامية وأجهزة استشعار بالموجات فوق الصوتية تكتشف الدراجات والسيارات والحفر والمطبات وغيرها من الأشياء. ولكن مع استخدام تسلا الآن للكاميرات في سياراتها حتى في نظام القيادة الآلي، فقد يكون الطراز B يتخلى عن الرادار أيضا. الآن، عند الضرورة، سيتولى الطراز بالتحكم منك ويوجه نفسه، ولهذا السبب صممت تسلا المقاود لتكون صلبة ولا تجعل العجلة الأمامية تدور مباشرة. إذا تمكنت من إدارة العجلة الأمامية بالكامل مباشرة، فسيكون من الصعب أو المستحيل على الدراجة أن تتولى زمام الأمور عنك. شيء رائع آخر حول المقاود هو أنها تطوى فقط عند الحاجة إليها. لذلك، عندما تركن سيارتك أو تكون دراجتك في المخزن، يمكنك وضعها في مكانها.
وهذا هو نفسه بالنسبة إلى مساند القدمين. الآن لن يفتقر الطراز B إلى الطاقة، حيث سيكون لكل منها محرك كهربائي مركب على المحور. سيكون لديها ما يكفي من القوة للتعامل حتى على ارتفاعات التلال دون الحاجة إلى استخدام دواسة بنفس القدر. نظراً لأن تسلا لديها بطارية جديدة محسنة بشكل كبير في الطراز 4680، فلا يوجد سبب للخوف من أن يعاني الطراز B من مدى قصير. البطارية الجديدة أخف وزناً، ولكن المزيد من الطاقة هو بالضبط ما تحتاجه دراجة الطراز B، كما أنها ستستمر لفترة أطول وتحتفظ بمعظم قدرتها بمرور الوقت. قامت تسلا أيضاً باستيراد الكبح المتجدد من سياراتها إلى الطراز B لزيادة البطارية أثناء الركوب في جميع أنحاء المدينة. لمنع السرقة، قامت تسلا بتجهيز الطراز B بنظام التتبع GPS، نظراً لأنه سيتم نقل هذه الدراجة في سيارات تسلا في بعض الأحيان، ويجب أن تتناسب مع صندوق السيارة أو مع طي المقاعد الخلفية، فإن الدراجة طراز B قابلة للطي لتقليل مقدار المساحة التي تشغلها بشكل كبير.